شي واحد اللي كيعطي لنفسه السلطة ديال توزيع صكوك الاتهام وصكوك البراءة، كيعطي الحق لنفسه. ما عمر شي تجمعي ما عطاتش الحق لنفسه، الحق باش كيوزع الصكوك الغفران، صكوك الاتهام، صكوك البراءة. إلا كنتي معايا فأنت بريء، ما كنتيش معايا فأنت مذنب ومجرم وما عرف شنو، جميع وسائل ديال التشهير. الجميل في هادشي كله أن منذ التأسيس ديال التجمع الوطني الأحرار وحنا كنعيشوا هاد، في كل مرحلة كاين كيلصقوا لينا شي، ولكن حنا تايقين من نفوسنا. نهار اللي خداو المسؤولية أول امتحان، والشاهد هو قبالتنا السي محمد بوسعيد، أول امتحان فشلوا فيه هو تدبير المالية العمومية، وخرجوا على المالية العمومية وكان عندنا إشكال في الماكرو اقتصادي. لولا السي محمد بوسعيد اللي جا داك الساعة واللي دار واحد، جا موراكم السيد الرئيس، درتوا واحد 3 شهور تما، درتوا واحد الفترة انتقالية.